سجاد يا ابن الإمام يا ابن الإمام يا إمام يا ابن الإمام هذا ابن فاطمة الله إن كنت جاهل أبوه هذا ابن فاطمة إن كنت جاهل أبوه بجده أنبياء الله قد خدموا وليس قولك من هذا بضائله. ايوه شوفي بقى يقول بقى قول يا خلاص خليه يقول وليس قولك من هذا بضائله العرب تعرف من أنكرت ولا عجم يغضي حياء ويغضى من مهابته فلا يكلم إلا حين يبتسم بكفه خيزران ريحها عبق من كف أروى في عرنينه الشمام يا سيد علي يا زينان الله يا زين العابدين يا ابن الإمام مدد